اهلا من جديد مشاهدينا الاعزاء نمضي ونتواصل معكم عبر الصباح الشروق على الهواء ويزداد التواصل بيننا وبينكم دائما تحيه لكل الذين انضموا الينا الان للمتابعه تحية فريق العمل دائما تمتد كما يمتد التجوال في كل مكان في ارض هذا الوطن الحبيب السودان الذي نسال الله سبحانه وتعالى دائما انه يديم عليه نعمه الامن والامان ونعمتي ايضا الصحه والعافيه والسلامه والسلام بكافة أشكاله نذهب بكم مباشرة عبر تجوال كبيرة صباح الشروق كما عودتكم منه تتجول في كل مكان وتذهب عبر جغرافيا الزمان والمكان إلى مختلف المدن والقرى والحلال في السودان هذه المرة إلى سواكن أو سواجن أصالة وتاريخ هناك نتابع هي مدينة الأصالة والمعاصرة سواكن نكهة تاريخية تتحدى الزمن والتي تحتضن الضفة الغربية لشواطئ البحر الاحمر الساحرة في حميمية بالغة العذوبة تبعد عن مدينة بورسودان 56 كيلو مترا حيث لا يعرف تاريخ محدد لتأسيسها وأطلق عليها اسم سواجن لاعتقاد ما بأن سيدنا سليمان كان يسجن فيها الجن المتمرد على سلطاته أو أوسوك وفق لفظة للبيئة سكانها الأصليين هي ذات المدينة القديمة التي بنيت فوق جزيرة مرجانية قبل أن تتحول منازلها إلى آثار وأطلال المدينة ربطها البعض باليونانيين والبيزنطيين والإيطاليين والهنود والصينيين والعثمانيين والبريطانيين والرومان وبلاد الأحباش وشبه الجزيرة العربية وارتباطات أخرى بالعباسيين والأمويين لكن سواكن الحالية تبدو أنها تأخذ طابعا مزيا بين الماضي والحاضر حيث البنك الأهلي وقصر خورشيد وبوابة كتشنر وقصر الشناوي هو ابن الجمارك الذي يعود تاريخه الى ايام الحكم العثماني. اما تاماي التي تقع بالقرب من سواكن فهي حكايات طويله تروى عن بساله سودانيه خالصه في معركه صمدت فيها قوات الامير عثمان دقنه في وجه مدافع الاستعمار الانجليزي ودافعت دفاعا مستميتا حمايه لبلادهم وتشهد على ذلك مقابر شهدائهم ونصب تذكاري للجندي المجهول الذي صممه عالم اثر بريطاني يدعى بول. ومن تاماي إلى سواكن التي شهدت آثارها هي الأخرى عمليات ترميم عبر خبرات تركية تعاونها أياد سودانية وفق مواصفات قياسية واشتراطات عالمية إضافة لرعاية رسمية وفرتها السلطات بولاية البحر الأحمر. سواكن كل شيء فيها يدعو للفخر والإعزاز الآثار المدهشة والمساجد العتيقة والمحلات التجارية القديمة ثم المنازل التي بنيت بطراز معماري يدهش السائحين والزائرين. ورغم تعاقب السنوات وتقلبات الاجواء والمناخات تبقى المدينه تعطي الاخرين دروسا في عراقه التاريخ السوداني